بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كنسلم عليكم كلكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الموضوع ديالنا اليوم ان شاء الله هو حق الزوج في الفراش. نبداو بالآية ان شاء الله دون مشترجين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان، لأن الموضوع ديالنا فيه كاين عدل وكاين إحسان. فقبل ما نبداو الموضوع إن شاء الله، فإحنا كنعرفوا بأن هذه الحياة الزوجية فهي ماشي شي حاجة اللي لعبة كنلعبوا بها، هذا رباط متين. فالشخص ملي كيوصل للسن ديال الزواج، مثلا وليداتنا كيوصلوا للسن ديال الزواج ما عارفين عليه حتى شي حاجة، يعني غيوصل لسن الزواج نجوجوا الولد نجوجوا البنت، ولكن حنا ما معلمينهمش، ما معرفينهمش اشنو هما الحقوق وشنو هما يعني الواجبات، شنو يعني خصهم يعرفوا هذا الشيء. فإلا شرينا غير شي آلة، راه كناخدو الكتالوج معانا باش كنسيروا هاد الآلة باش ما تخسرش لينا. فكنعرفوا يعني هاد الزر كيصلح لهادي، كيصلح لهادي، كيصلح لهادي. فديك الاله الحمد لله كتبقى محتفظين عليها، وكتبقى مصونه وكتبقى مزيانه. فكذلك الله سبحانه وتعالى ملي خلق المراه وخلق الرجل شرع الزواج بيناتهم، ودار لهم واحد المنهج اللي يمشيو عليه، يعني دار حقوق ديال الزوجه ودار حقوق ديال الزوج. فعلاش كتكون هاد المشاكل كثيره؟ لان الجهل بهاد الحقوق. لو قدر الله الناس عارفين هاد الحقوق هادي، الراجل كيعرف اشنو واجب عليه، والمراه كذلك كتعرف حتى هي اشنو واجب عليها، ما يمكنش غادي يوقعوا في المشاكل. فهاد المشاكل كثير اللي يعني ولات واقعه، وهاد الخلافات وهاد الطلاق وهاد المشاكل كثيره، فالسبب ديالها هو الجهل. الجهل، لانه كيكونوا في العرس فرحانين، الخواتم العرس، النشاط، شهر العسل، شويه كينقلب الجحيم، كتنقلب الحياه ديالهم الجحيم. ما عارفاش المراه كيفاش تتصرف مع الراجل، وما عارفش الراجل كيفاش يتصرف مع الزوجه ديالو. يعني ما مأدينش حقوقهم، ما مأدينش واجبات، ما مأدين حتى شي حاجه. فخصنا حنا، راه هذا دين علينا، خاصنا نعلموا وليداتنا ونعرفوهم باشنو ما لك وما عليك. ولدي اشنو عندك، اشنو خصك دير، والبنتي اشنو خصك ديري. يعني انت واجب عليك الطاعه ديال هذا الزوج، راه واجب عليك يعني الاستئذان منه، راه واجب عليك يعني الفراش ديالو، راه واجب عليك بزاف د الحاجات. كذلك انت ولدي راه واجب عليك النفقه، واجب عليك المهر، واجب عليك السكن ديالها، واجب عليك. يعني خاصنا نعرفوا هاد الوليدات ملي كيبغيو يتزوجوا شنو كاين وشنو كاين شنو كاين. كما تيقول الرسول عليه الصلاه والسلام: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. والباءة راه هي قدره جنسيه وقدره ماليه. فلما ما كانش عنده هذا الولد هاد القدره الجنسيه والماليه، فراه غادي يدخل هاد الحياه الزوجيه، راه غادي تخرب من البدايه ديالها. فقلنا ان هاد يعني الدرس ديالنا ان شاء الله اليوم هو الطاعه ديال المراه للزوج ديالها في الفراش. فواجب واجب واجب، هذا اكثر شرط اللي خصها تلتزم به المراه. لان هذا علاش كيتزوج الراجل؟ كيتزوج من اجل ان تعفو هذه المراه. فهاد المراه هذه الا كانت كتمتنع عليه، فهي كتشتت هذه الاسره، كتخلي هذا الراجل يمشي للزنا، كتخلي يعني يفكر انه ما ينفقش عليها، كيفكر في بزاف د الحوايج. فهاد النقطه مهمه ومهمه بزاف. فهي واجب عليها الطاعه فهاد الفراش، الا الاعذار احنا غادي نقولها ان شاء الله. فكيقول الرسول عليه الصلاه والسلام في معنى الحديث: لو قدر الله سبحانه وتعالى امرني باش نسجد شي واحد، غنسجد الزوجه للزوج ديالها، عظم داك الحق اللي عليها. فاكبر حق عليها من بعد الله سبحانه وتعالى هو حق ديال الزوج ديالها. فخصها تلتزم به، وتكون امراه يعني اللي قاده، لان هي اللي كتكون اساس ديال البيت. هي المراه، هي يعني خاصها بداك الطاعه، وبداك التعامل المزيان مع الزوج، وبداك الترحاب ديالو ملي تيدخل، وبداك السكينه اللي كتوفر ليه. راه ما يمكنش هذا الزوج هذا غادي يمشي يدير زينه يعني يتعامل معها خايب. فنبداو بالمراه هي الاولى، راه هما بجوجهم عندهم واجبات وبجوجهم عندهم حقوق، ولكن الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله على المراه. فكي قلنا ان هاد سميتو هاد الوجوب يعني ديال الطاعه على ديال الفراش، فمهم ومهم بزاف.
واخا المراه تكون ما عندهاش الرغبه، خاصها تلبي الرغبه ديال الزوج ديالها، لان المراه ماشي بحال الراجل. الراجل علاش شرع عليه الله سبحانه وتعالى انه يتزوج بربعه ديال النساء؟ لانه هو كتكون عنده الرغبه الجنسيه اكثر من المراه. فماشي هي ما تلبي الرغبه ديالو حتى تكون هي يعني باغا تلبي الرغبه ديالها، لا. ولو ما تكونش هي عندها الرغبه فخصها تلبي ليه الرغبه ديالو، وخصها تطوعو، وخصها تهيئ ليه، وخصها تزين ليه، وخصها يعني خاصها راه مع من كتعامل، هي كتعامل مع الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى هو اللي امرها، هو اللي قال لها طوعي هذا الزوج، هو اللي قال لها راكي غتاخدي الاجر معاه، راه غتسالي عليه غدا يوم القيامه. فراه مهمه بزاف هذه النقطه، راه مهمه بزاف. يعني هي سبب المشاكل، هي سبب المشاكل، هي اللي كتخلي هذا الراجل هذا يدير يعني ملي غادي يشكى عليك غتعرفي ان، يعني نعرفوا بان السبب راه هو عدم طاعه ديال هاد المراه في هذا الفراش هذا. امتى ما خصهاش طوع؟ كتكون اما عندها الحيض، او عليها دم النفاس، او صايمه مثلا الفرض، مثلا سال رمضان يعني كانت صايمه الفرض، ما خصهاش تفطر. واخا هو فاطر ملي كيدعوها، فإلا بات هو كيقول لك يعني ان الزوج هكا يبات غضبان على المراه وتبات الملائكه كتلعنها، فهاد المواقف هادو ما تيغضبش عليها الله سبحانه وتعالى. في الحي الثاني الى هو كيطالبها ولا رفضت، واخا يغضب هو راه ما كتلعناش الملائكه وما كيغضبش على الله سبحانه وتعالى، لان خصها الطوع في معروف، خصها الطوع في يعني فيما يرضي الله. ماشي الطوع اي حاجه غيقولها لا الطوع فيها، الطوع في يعني اللي حرمها الله ما تطوعوش فيها. ثاني مسألة أخرى، إمتى ما كطوعش المرأة يعني الزوج ديالها؟ في حالة ما النفقة، إلا كان هو ما كينفقش عليها، ماشي ما كيتقداش مزيان، ماشي ما كيجيبش تقدية كاملة، ماشي ما جابش لها الفرomاج، ماشي ما جابش لها بيتزا، ماشي ما جابش لها الزرعة وكاوكاو، لا ماشي هادشي اللي تنقول. اللي ما كينفقش عليها، اللي ما كينفقش وبالمدة يعني كيخليها جيعانة، ما لا فطور لا غدا لا عشاء، كتضطر انها تولي تاكل عند جيرانها ولا تقلب انها تمشي عند والدتها تاكل عندهم. فهنا ما كتكونش الزوجه كطوع الزوج ديالها فهاد يعني باجتهاد ديال العلماء، لان تصنت لهم هادشي. انا ماشي فقيهه او عالمه، ولكن هذا يعني تصنت العلماء وخديت يعني معلومات كثيره على هذا الباب. ففي هذه النفقه فمن حقها الامتناع، من حقها الطلاق، من حقها كما تيقول الله سبحانه وتعالى فامساك بمعروف او تسريح باحسان. فملي كيوصل الانسان لهاد المرحله هذه، فإلا كان غادي يبقاو هاد الازواج مع بعضياتهم يبقاو باحسان بمعروف، يعني يكونوا يعني يعني مطيع، يعني قايمين بالواجبات ديالهم وبالحقوق ديالهم. ولكن الا كان انسان غادي يوصل حتى لهاد الدرجه، فحتى المراه حتى هي الا ما كانتش كتستجب للزوج ديالها فمن حقه ما ينفقش عليها، من حقه ما ينفقش عليها. الا ما استجبتش ليه من حقه ما ينفقش عليها، وهي حتى هي كذلك لما كينفقش عليها. ماشي كما قلت التقديه اللي ناقصه ماشي هي اللي كنتكلم عليها. هاد السيده جيعانه، جيعانه ما تاكلش، ما عندهاش، ما كيجيبش، وهو في القدره ديالو، ماشي مريض، ماشي معدوم، ماشي انه معاق، ما عندوش، ما كاينش هاد المشاكل. حيت الا كانوا هاد الاعاقه وهاد الشيء فمن طبيعه الحال هي غادا ترحم هاد السيد، غترحمو وتحن عليه وتقدر تخرج تخدم وتوكل راسها وليداتها وتوكل الزوج ديالها تا هو معاه. يعني لا تنسوا الفضل بينكم. ولكن الا كان هذا الزوج هذا عنده الفلوس وفين كيخسرها؟ تيخسرها في القمار ولا في الخمر ولا في الزنا، ولا يعني ومخلي هذه الاسره هذه جيعانه، فهذا من الاحسن لها ما تبقاش معاه. الا كانت عارفه راسها، حيت هي غدوز من المراحل الاولى، يعني انها توعدو تقول هادشي راه اللي كدير ما لايقش، يعني غتهجرو ما تبقاش تلبي ليه، غتحضر العائله، غتحضر يعني الناس اللي غادي يفصلوا بيناتهم وكيقولوا ليه لا راه دير عقلك، ما تخليش هاد الاسره تشتت، ما تخليش هاد الحياه الزوجيه تشتت بسببك انت. فملي كيكونوا هاد المراحل كلها وهاد السيد هذا كيبقى مخلي لان الاساس هادو اساسيات، هادو ماشي ما تعاملش معاها مزيان او ما او يعني او ما تقداش التقديه كلها، أو هذا ما كيصرفش، ما كينفقش،
هو علاش فضلوا الله سبحانه وتعالى بما انفقوا. الرجال علاش تفضلوا على النساء بالنفقه؟ بما انفقوا. الا ما كانتش هاد النفقه هاد الافضليه علاش عطاها لهم الله سبحانه وتعالى؟ فلا كان ان هاد الجانب هذا وخلى المراه هي اللي كتخرج تخدم، فحتى التربيه ديال الولاد ما كتكونش هي هذيك، لان هنا كتولي السلطه عند المراه، مع العلم ان السلطه خصها تكون عند الراجل، وانه هو اللي كيسير البيت، وانه هو اللي الكلمه الاولى والاخرى ديالو. فعلاش بهذه النفقه ديالو اللي كينفق، فكتنقص الرجوله ديالو بانه هو جالس، او ماشي جالس راه هو خدام، ولكن ما عنده حتى شي دور في البيت. كيجي هو مازال ياكل معاها داكشي اللي كتمشي هي كتخدمه، ولا لا شرات شي حاجه كيهزها وكيمشي يبيعها باش يقمر، ولا باش يشري يعني المخدرات، ويشري الخمر. فهذا ما يؤس منه، ما يؤس من هذا الراجل. ولكن الراجل اللي يعني مسكين مريض ولا شي حاجه، فتوقف مع الزوجه ديالو وتحن عليه وتلبي ليه الرغبه ديالو، يعني ما ت... ما توقعوش في احراج. يعني راه بارك عليه انه داك المرض هو اللي مريض، نفسيته كيفاش كتكون من يعني من حطه. فهاد المراه هادي راه غتكون مرضيه مع الله سبحانه وتعالى، وغتكون في الدرجات العلى ان شاء الله بالارضاء ديالها لهذا الزوج ديالها. ماشي تقول هو ما خدامش عليا انا ما نديرش، لا، راه مسكين هذا عنده عذر، عنده عذر. هذا اما خرج من الخدمه وباقي ما لقاش الخدمه، ماشي ما تيقلبش، ما لقاهاش. وكيوقع هذا الشيء، كيوقع ما كيلقاش راجل الخدمه، ولكن هي كتشوف فيه كيتكدد، باغي يخدم وباغي يجيب الولاد وباغي يجيب ليها وباغي، ولكن الغالب الله كيتحطوا في امتحان. وبخصوص الزوجه هنا كتحط في امتحان، وكيشوفوا كيفاش يشوفها الله سبحانه وتعالى كيفاش غتصرف مع هذا الزوج. فهنا حني على هذا الزوج، ووقفي معاه حتى ربي يعني يشد بيدو، وحتى يرجع تاني لخدمه اخرى، ولا يرجع لخدمته نيت ويدير. ولا مثلا هذا السيد هذا فقير ما فحالوش يعني، وديك النفقه اللي كينفق على قدو ما قادرش هو على هذا الشيء. فما تاخديش هذا الباب هذا انه هو ما كينفقش مزيان، لا، ماشي هو اللي تنتكلم عليه، ماشي الفقير، ماشي اللي كيصرف عشويه، ماشي الشحيح، ماشي هذا الشيء كله. هذاك اللي ميؤوس منه، هذاك كيتسمى ميت، يتسمى ميت داخل خارج الدار، جسد بلا روح. اللي هذا كيخوي يجيبو في الزنقه، وكيخلي وليداته وكيخلي مراته هنا كيفاش كيخلي، اش غيخلي هذه المراه هذه؟ علاش غتعرض للفساد وغتعرض للزنا من اجل باش تاخذ فلوس باش تعيش؟ راه بزاف العوامل اللي كاينه اللي كتخلي الراجل كيخرج الفساد او المراه كتخرج الفساد، راه كيكون سبب ديال الجهل ديال الحقوق ديالنا مع بعضياتنا. فلا خرجت المراه للزنا من اجل الفلوس، او من اجل الجانب العاطفي، او من اجل الجانب الجنسي، فراه هذا راه مشكل، راه ما عندهاش حق ان ديرو. ولكن راه كيتلاموا بجوج، لان الزوج عرض لهذا الشيء، او الزوجه وكذلك، الزوجه هي عرضته لهاد الافه. فنوقفوا مع بعضياتنا، ونخليو هاد الرباط، نخليوه يعني متين، نخليوه ما نخليوش ماشي بسهوله نفاصلوا بسهوله، نشتوا اسرتنا، لا، صافي نعرف الحقوق اللي عليا والحقوق اللي ليا وكفى. فملي غنلتزموا بهذا الشيء، فمن طبيعه الحال ما غادي تكون حتى شي مشاكل، وما غيكون حتى شي عراقيل. وان شاء الله في الفيديوهات القادمه ان شاء الله غادي نتكلموا على حقوق اخرين، اللي يعني كما قلت في الفيديوهات الاولى انني غنفصل كل حق ان شاء الله باش نفهموه مزيان، ونتعرفوا عليه مزيان، وندرسوه ونطبقوه. فماشي غنعرفوا الحقوق ويكون هادشي نظري، خصو يكون تطبيقي. خصنا نشوفوا هاد الحقوق هادي وندرسوها مزيان ونطبقوها يعني على الحياة ديالنا. فالرسول عليه الصلاة والسلام كما قال يعني لدرجة السجود لهاد الزوج هذا. وكما تيقول عاوتاني يقال ان الطاعه ديال هاد المراه لهاد الزوج ديالها، مثلا هو كيكون خدام شي خدمه اللي يعني ديال مغبره مثلا فيها البني، ولا مثلا وقال لك لدرجه ان المراه تمسح ليه الغبره اللي فيه بالوجه ديالها، وما اداتش الحق ديالو، راه عنده حق عظيم
من بعد الله سبحانه وتعالى. راه اتقوا الله يا نساء في الرجال، اتقوا الله بزاف بزاف بزاف، وعرفوا بانكم راه ما اديتوش حقوق. راه زيدوا زيدوا زيدوا، قولوا حنا مقصرين. ما تقولش انا لا راه كندير راه هو ما استحقش، لا ديري، ديري وعرفي براسك بانك كتعاملي مع الله. الله غادي يجازيك، الله غيجازيك. خلي الظلم ديالو، خلي الظلم ديالو، راه غادي توقفي معاه امام الله. المهم انت سيري انت فالحه، وهو تا هو راه خصو تا هو يقلب على الفلاح، حتى هو غيوقف معاك امام الله. فديري الدور ديالك، انت مطالبه بالدور ديالك. كما هو مطالب بالادوار ديالو، فتاتي عندك ادوار وتقنيها، وتقني الادوار ديالك. ماشي غديريها، ماشي غير واجبات هذه خصني نقوم بها، لا، نتقن، نكون عندي احسان في الدور ديالي. ف ماشي انني الى طالبني نستجب ليه وانا منفراه مني، او انا لا. واخا كما قلت ما تكونش عندك الرغبه، خليه فرحان، خليه فرحان هذا الزوج. راه بهذا الشيء تنشا الاسره، راه بهذا التفاهم. ماش اللي نقطع لك راه والو، ما غيوصلنا حتى شي نتيجه. ها النتائج اللي كنوصلوا لها، المراه ما بغاش تحضر راس، والراجل ما بغاش يحضر راس، وصافي هايوا صافي كيوصلوا الانفصال، يوصلوا للمشاكل العظمى صافي، والتشرد ديال الوليدات وهادشي اللي كاين. فلتزموا كما قلنا ان نعرفوا ما لنا وما علينا، ونلتزموا بحقوقنا، ونقولوا قصرنا، نقولوا ما درناش، نقولوا ما درناش، نزيد المزيد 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 المزيد، نفرحوا، نفرحوا، ما نخليش ليه علاش يدوي. وبالخصوص في الفراش ديالو ما خصوش يشتكي نهائيا، ما خصوش يشتكي نهائيا، خاصو الحق ديالو ما يتهضمش ليه. وكنتمنى من الله تعم السعادة في جميع البيوت الزوجية، ويكون تفاهم، ما يكونش انفصال، ما يكونش طلاق، ما يكونش هاد المشاكل هذه اللي كتأدي بالناس يعني للدمار. هذا الدمار انا كنشوف يعني الاسر تحتضر، الاسر الزوجيه، الحياه الزوجيه ولات عندهم يعني ما كاينش لا رحمه لا موده لا واحد العيش ديال العنكبوت. فنرجعوا لطريق الله سبحانه وتعالى. راه اللي بعد على طريق الله راه بطبيعه الحال هادشي اللي غادي يلقى. فنرجعوا لطريق الله سبحانه وتعالى، ونرجعوا للسيره، ونرجعوا للصحابه، ونرجعوا لهاد الناس كيفاش عاشوا، وكيفاش يعني استمرت الحياه بيناتهم، وكيفاش قدروا ينجحوا. فبعد على الله سبحانه وتعالى هو اللي كيؤدي بنا لهاد المشاكل العظمى. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. وما تنسونيش من دعواتكم ديال الخير، وانا بدوري كذلك كندعو لكم بالخير. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.